أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ المؤمنون 2 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم سورۃ المؤمنون کا رکوع نمبر 3 شروع کر رہے ہیں۔ آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ یہاں سے سورۃ المؤمنون کا رکوع نمبر 3 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقال الملأ، لام زبر لل، وقال الملأ، وقال الملأ من قومه الذين من قومه الذين كفروا من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وكذبوا بلقاء
بلقاء الآخرة بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم ما هذا إلا بشر مثلكم بشر مثلكم يأكل يأكل مما تأكلون منه يأكل يأكل مما تأكلون منه مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم ولئن أطعتم بشرا مثلكم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم أيعدكم أنكم إذا متم إذا متم ميم تاجر مت تا ميم بشتم متم وكنتم ترابا وعظاما وكنتم ترابا وعظاما ترابا وعظاما أنكم مخرجون أنكم مخرجون هيهات هيهات هيهات
هيهات لما توعدون لما توعدون إن هي إلا إن هي إلا حياتنا الدنيا حياة حياتنا الدنيا نموت ونحيا نموت ونحيا وما نحن وما نحن بمبعوثين بمبعوثين إن هو إلا إن هو إلا رجل افترى رجل إلا رجل افترى على الله كذبا على الله كذبا وما نحن له وما نحن له بمؤمنين بمؤمنين قال رب انصرني قال رب انصرني بما كذبون بما كذبون قال قال عما قليل قاف زبر قاف لام يذلي قليل لام دو زير لل قليل لام زبر لا قليل يصبحن قليل يصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء वक्फ की हालत में गुस्सा पढ़ा जाएगा
فبعدا للقوم الظالمين فبعدا فبعدا للقوم الظالمين فأخذتهم الصيحة فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين من بعدهم قرونا آخرين ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعدا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون فبعدا لقوم لا
युमिनून। ثم أرسلنا موسى ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا بآياتنا وسلطان مبين وسلطان مبين إلى فرعون إلى فرعون وملئه وملئه فاستكبروا وكانوا فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن أنؤمن لبشرين فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين ولقد آتينا ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا ابن مريم وجعلنا ابن مريم وأمه آية وأمه آية وآويناهما
إلى ربوة إلى ربوة ذات قرار ومعين قرار رادو زير واوريو قرار ومعين सामीन मोहतरम सूरतुल मुमिनून का रुकू नंबर 3 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। उम्मीद है आप इसको गौर से सुनेंगे और इसको याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान हकीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون